هنا ضيوف كرام من منطقة عزيزة على الجزائريين. لانه صح في التاريخ انه فعلا كانت منطقة الزواوه هذه كانوا يخرجوا ويخرجوا نساء تاعهم ديغول يشطحوا له، فمش كذبه، هذا تاريخ. هذه هي الولاية اللي دوك تشوفوها. انا ما نقول لكمش، خليكم هما يقولوا، وهما كل واحد فيهم يتكلم معكم ويعطيكم كلمة ويقول لكم علاش خير هذا الحزب وعلاش ايضا حب يمشي مع المترشح عبد المجيد تبون. Voilà, je me présente، حسن سيد من تيزي وزو. نعملوا في اطار مساندات ترشح عبد المجيد تبون، السيد عبد المجيد تبون، تحت مظلة الاستاذة المحترمة نعيمه صالحي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وراني انا مع مجموعة محترمه. donc حنا من ولاية تيزي وزو رانا مع العهده الثانية لسي تبون dégueulasse. تحت الرعاية السامية للاستاذه نعمه صالحي. حنا on est des Kabyles، حنا هما ولاد البلاد. كما كيش بنت البلاد راكي غالطه، راكي مهاجرة لهنا للجزائر. لكن الخط عمي ابراهيم. الله يرضى والعلي ديالنا مثلا السيد حسن تعذر بين ديال المزير قرنك يا سقبايلة قدام قالت حزر بين. انت راك بقايا الوندال. سيف كربين النور. والبيزنطيين. العسلامة ينس وخمنا ماشي كان سيزي زيد ضخم la Kabylie entière. خونه وزواف. خاطر بابا سميكر هذه جاهز لا سيعرف ربي اك la famille. ومديتو المفتاح تاع الجزائر لفرنسا وخلعتونا وخدعتونا. جمستو السي الحسين حمد مجاهد ومقرا في الله سيعرف ربي، لكن الجزائر تبدا في نظام عرف تقبيل. جزائر فينيقيه وخبط راسك للحيط.